خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين الوالدين؟ كي دايرين الوليدات؟ اش كتعاودوا؟ مبروك عليكم العواشر. ايوا شتي، احنا وصلنا ليله العواشر. ليله 27 هي هذه. عندنا اليوم الثلاث حنايا. كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ كي دايرين الوالدين؟ وفين وصل عندكم هذا الشيء؟ واش شتي فين كي ولات هذه الاول مره في التاريخ اللي غادي نشوفوها؟ ليله 27 غادا تصلى في البيوت. شتو خوتي؟ شتي فين وصلنا؟ ايوا الحمد لله ونشكروه. هادشي اللي بغى لينا سيدي ربي نحمدوه ونشكروه. هذه هي الدنيا، اول مره في التاريخ. ومن نهار عقلت في حياتي عمرني ما شفت بحال هادشي. حتى شفناه الحمد لله ونشكروه. الحمد لله ونشكروه. هادشي اللي عطانا الله، هذا ابتلاء من عند الله. لان الله كيبغي عباده، بغاهم يصليو وبغاهم يرجعوا للطريق المستقيم ويتوبوا ويكونوا ان شاء الله زوينين بخير وعلى خير مع وليداتهم ومع والديهم ومع العائله تاعتهم، تكون مجموعه وتتوما ما تنازلوش. هذه هي الوقت اللي غادي ديروا ايد في يد وتصليو في البيوت ديالكم مع وليداتكم ومع عيالاتكم، واللي هو كاين في البيت كاع مجموع ان شاء الله، ويصليو وترفعوا الدعوات. كل شيء رفعوا الدعوات. لان هاد الوباء راه جا شويه خايب، ماشي شويه، جا بزاف خايب بزاف. لان بلي عاوتاني في المغرب زادوهم شي ايام ديال الحجر الصحي. يا ربي، هذه هي الوقت اللي بنادم غادي يصلي ويرجع للطريق نيت، لان هذا غضب الله. احنا كنعاودوها دائما، لان غضب من عند الله، لان العالم كله تصاب بهذه الازمه. وحنا بغينا ترفع علينا وعلى المسلمين في كافه انحاء العالم. عواشرهم مبروكه، كنبارك لهم العواشر وكنقول لهم تكونوا في صحه دائمه، تكون صحه جديده ان شاء الله مع الوالدين ومع الوليدات، وتكون حياه سعيده وتكون احسن ما يكون كيف ما تمنيتوا ان شاء الله. تدخل عليكم هاد العواشر. كي غديروا خوتي؟ لا قولوا لي. شوفوا الجوامع مسدوده، وشوفوا هاد الليله اللي غادي بنادم يصليها في الدار، والناس مولفين يخرجوا الصدقات ومولفين يديروا داك الصدقات اللي كيديو للجوامع. زعما الناس مساكن اللي كيكونوا تماكين وكيتفارضوا بحال المحسنين وكيديو داك العشاء، وكتكون واحد الحلاوه ديال الاسلام والدين والاخوه، كتكون بحالكم مجموعه والناس مجموعين ومتضامنين وكل شيء. والحمد لله ونشكروا. هادشي اللي عطانا الله. الواحد حتى دابا يصلي في دارو مع وليداته ومع والديه اللي عنده الوالدين كيكونوا معاه، داكشي يصليو كاع مجموعين ويطلبوا الله باش يرفع علينا هاد الوباء. في كافه انحاء العالم بنادم يتضرع، والمسلمين راه تبارك الله راه عارفين كيفاش، ويديروا صلاه وحده ودعاء واحد باش ترفع علينا هاد الوباء ان شاء الله. وراه بالدعاء، لان الله بغانا باش نرجعوا للطريق، وبغانا باش نبقاو نطلبوه ونرغبوه وكل شيء، ونكونوا حنا دائما حنا هما العبد الضعيف، هما حنايا نطلبوا سيدي ربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. لان راه طوال بزاف. راه باش غنقول لكم، راه بزاف طوال. واش غنقول لكم؟ جات في واحد الشهر اللي هو ديال العباده والصيام وكل شيء، الواحد ما يتنازلش، يبقى شاد ومضامن القران والدعاء وكل شيء، والحجر الصحي ما يخرجوش من البيوت ديالهم حتى يترفع. هذا الشيء راه ولا بد غادي يترفع، راه غادي يمشي. راه ما بقى ايام قليله يا ربي، راه بقات ايام قليله عليه ان شاء الله، وكل شيء يفرح وكل شيء عاوتاني يرجعوا المياه لمجاريها، والعائله تشوف العائله، وتعود عاوتاني صله الرحيم، ويكونوا الوليدات ان شاء الله ناجحين كيف ما بغينا ان شاء الله، وتشوفوا والديكم وتشوفوا حبابكم وتشوفوا جيرانكم، وبنادم تاني يخرج وعاوتاني يبدا حياه اخرى جديده. لان هذه راه بحال تزدنا عاوتاني بحال تزدنا من تاني من كرش والدينا. هذه حياه عطاها لينا سيدي ربي تانيه. بنادم يحاول ما امكن ما يغلط فيها، ما يدير فيها حتى شي حاجه اللي غادا تغضب الله. كل شيء دوز بخير وعلى خير. هادشي اللي بغى لينا سيدي ربي. ما بغاناش نخرجوا على طاعته ولا نفوتوا الواحد شويه عاوتاني. لا بلي كتشوف الحاجه ماشي هي هذيك، راه ربي هو اللي كيعرف كيفاش يصوب الوقت. حنا بغانا نرجعوا للطريق ديالنا، بغانا نكونوا زعما عند الحسن الظن ديالو. ما بغاناش نبقاو هايمين غاديين هايمين في هذا الطريق، بنادم مغمض عينيه وغادي. لا،
خاصو يتحد ويشوف كيف ما قلنا يرفع علينا هذا الوباء بالتضرع وبالدعاء وبكل شيء. وهاد الليله تاع سيدنا قدر بنادم يبقى يصلي ملفى، وبنادم شي غادي شي جاي للجوامع، وديك الحلاوه شحال كتكون زوينه، وبنادم يدق على الجار والعيالات غاديين بوحدهم والرجال بوحدهم والوليدات حتى واحد ما خايف وكلشي وغاديين يصليو حتى الفجر. وتا دابا ما غاداش ما غطرى حتى حاجه، الواحد يصلي في البيوت ديالهم وان شاء الله راه بشويه بشويه. والعادات راه بنادم كيتجمعوا. عاوتاني الصينيه كيف انا راه كنشارك معكم حتى انا كويس تاع اتاي ديالي الله عمرناه، وحنا دايرين الفاكهه حنايا. هذه العادات. والطويجي راه كيطيب مع واحد الفريريج الثاني دايرين على الزيتون والفريت. كيف كل واحد شنو كيدير. حنا بغينا نديروا الكسكسو لكن بنادم مع الثلاث والخدمه وما نقدروش نسهروا بزاف وداك الشيء. نصليو داك الشيء اللي قسم سيدي ربي باش نديروا حنا نصيبنا من الصلاه. وراكم عارفين الواحد اللي كيكون خدام وداك الشيء عاد كتجي تصوب فطورك وعاد كتصوب السحور ديالك وكدير العواشر بحال كتجمع انت والعائله الصغيره ديالك. وحمدنا سيدي ربي وشكرناه. راه هادشي اللي عطانا الله، راه ما نغضبوش لان هادشي عطاه لينا الله، ما عطاه لينا حتى شي واحد. وباش ربي يرفع علينا هاد الوباء ونزيدو القدام هو الصلاه والدعاء. خوتي خواتاتي ما تنساو حتى شي واحد، لان حنا مسلمين كل شيء بنادم يدير يد في يد ويصلي ويرفع الدعاء باش ربي يشوف من حالنا. هادشي راه طوال بزاف، هادشي طوال بزاف، لان ما خلينا زعما ما خلاو زعما هاد الدواء هادشي. ولكن الا قال الله كن فيكون، ماشي حنا، الله اللي كيقول لها كن فيكون. كون شاف داكشي اللي هو بغى غادي يرفعو بخفه عين. يقدر يبات ما يصبح كيف النهار اللي جا عاد بدا علينا هاد المرض ما عرفنا منين نجيوه. كن بالدعاء والصلاه الواحد يتخشع ويصلي ويطلب سيدي ربي غادي يرفعوا علينا. يبات ثاني ما يصبح بحال ما كان، بحال غادي يبقى عاود. الواحد الدعاء والواحد يلتزم الطريق مستقيم ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، هادشي اللي عطانا سيدي ربي نحمدوه ونشكروه. ربي غاضب علينا وغنبقاو نقولوا ربي راه غاضب علينا. وفي الليل سيدنا ليله 27 وسيدنا قدر وبنادم يبقى يصلي حتى الفجر. ما تنازلوش عليها، بقاو تصليو في البيوت ديالكم وانتم في الحجر الصحي ان شاء الله. واللي هو ما عنده لا خدمه لا والو وفي الحجر الصحي يبقى يصلي حتى الصباح، ما عندوش علاش شنو يشدوا، ما عنده ما يشدوا، جالسين بقاو تصليو والصباح صبحوا ناعسين. هادشي اللي غنقول لكم. واللي خدام بحالي انا رانا كندوي وانا خدامه ما نقدرش، لان بنادم كينوض ثاني في الفجر يمشي ثاني يجري، ما نقدروش نصليو داكشي اللي قسم لينا سيدي ربي وبالخشوع بنادم يتخشع وداكشي ويطمئن بالله ربي راه غادي يرفع علينا هذا الوباء. هادشي ما غاديش يبقى، غادي يجي واحد النهار اللي غادي نقولوا نحمدك يا سيدي ربي ونشكرك. ربي راه غادي يقول لها كن فيكون، غادي يرفعوا علينا وما بقات الا ايام قليله ان شاء الله وبحول الله، وهو اللي قادر على كل شيء. وهادشي اللي غنقول لكم اخوتي، راه حتى حنا كنديروا داكشي راك شفتوا حنا قلال وداكشي نديروا حنا العادات ونديروا تقاليد، ولكن راه قلبنا عمر بزاف لان هادشي طوال بزاف. كيف ما كنقولوا الواحد يبقى يصلي ويتخشع ويصلي الصلاه ثم الصلاه ثم الصلاه ما يهداش. والوالدين تاهما يزيدوهم تاهما لان دعوتهم مستجابه. الوليدات الصغيور الملائكه تاهما دعوتهم مستجابه. ونتحدوا نديروا يد في يد ونبقاو نصليو. وهذا الشيء اللي كاين ونطلبوا سيدي ربي باش يرفع علينا هاد الالم اللي حنا مألمين. حنا زعما تادينا بزاف وطوال علينا هذا الشيء بزاف. وكندعيو مع جميع الدول الاسلاميه وجميع المسلمين في جميع بقاع العالم، والوليدات لهلا يضرهم والوالدين لهلا يضرهم. وحنايا خوتي خواتاتي نتحدوا كيف ما كنقول نتحدوا ونبقاو يد في يد ونزيدوا لقدام. ما حتى واحد ما يتراجع. الصلاه والقران وديك الليله ديال 27 ان شاء الله كل واحد يطلق فيها الريحه اللي هي زوينه، ريحه تاع العود، ريحه اللي هي طيبه، لان الله كيحب الحاجه الطيبه وحاجه اللي هي زوينه. ما يطلقوش داك الشيء الخايب وهادو. كيف ما العادات راه العيالات تبارك الله راه كيعرفوا شنو كيديروا، الرويحه زوينه في البيوت ديالهم يعطروهم. والصلاه والقران وبنادم يبقى طالق هذاك القران في ديك الليله كلها. يطلقوا القران
في البيوت ديالهم في الدول العربيه كلها، الدول العربيه كلها يطلقوا القران ويستجب لينا سيدي ربي. علاش لا؟ راه يستجب لينا، ربي راه كبير ومن غيره ما كاينش. هادشي اللي غنقول لكم. وحنا داكشي اللي كاين، راه انا عمرت قلت لكم كويس ساعات نشربوا معاكم اخوتي واحد الكويس، ها هو تا هو حار ومعلك ما نقولش لكم، وشويه الفاكهه والطويجه راه كيطيب. واش غنديروا؟ هادشي اللي كاين. حنا عقلال ومولفين كنخرجوا صداقه في هاد العواشر، وبنادم كيديروا واخا ديك الطبيسل ديال الكسكسو كيديو للجوامع، وداك الحماس وداك الحلاوه كتكون. وهاد العام نحمد الله ونشكروا، ما عندنا ما نقولوا. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، ما عندنا ما نقولوا. جات من عند هادي، جات من عند سيدي ربي، ما عليها حتى كلام، وما عندنا ما نقولوا. اللي بغى يقول شي حاجه راه والو، هادشي راه زعما من عند الله، كنحمد الله وكنشكروه به. وغنقول لكم اخوتي عواشركم مبروكه وتدخل عليكم بالصحه والسلامه وبالاخبار الزينه بحالكم يا ربي، والهلا يضر شي واحد، ويخلي لكم والديكم ووليداتكم تشوفوهم كيف ما بغيتو، مهديين ومرضيين قارين القران وناعلين الشيطان وزايدين لقدام، وشدوا بالوليدات وشدوا بالوالدين وحتى واحد ما يخسر، وشد بالله. وبنادم يدير راه زوينه دائما يلقاها زوينه، واللي دار خايب راه هو اللي كيبقى خايب دائما، كنقولوها. ويا ربي تهدينا، ويا ربي تشوف من حالنا، ويا ربي تهدينا للطريق المستقيم، يا ربي، يا ربي ترفع علينا هذا الوباء، يا ربي تشوف من حالنا يا رب العالمين. وآخر دعوانا بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. خوتي خواتاتي عواشركم مبروكه، باش ما تمنيتوا ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. واختكم سمان دائما كتودعكم وكنقول لكم كل سنه وانتم طيبين يا رب العالمين. وهذا الشيء اللي عطانا سيدي ربي. والسلام عليكم اخوتي.